Hi girls, hi fans, hi everyone. النهاردة هنكمل سلسلة حلقات أسماء الحروف ونطقها، والنهاردة من حرف ال L لحد حرف ال Q. ده L capital L small، والنطق بتاعه زي lantern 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 يعني فانوس. long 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 يعني طويل. life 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 يعني حياة. M capital M small، ونطقه زي magazine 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 يعني مجلة. many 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 يعني كتير. map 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 يعني خريطة. N capital N small، ونطقه زي nuts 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 يعني مكسرات. nice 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 يعني جميل أو أنيق أو لطيف. name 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 يعني اسم. O capital O small، ونطقه أو زي open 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 يعني يفتح أو مفتوح. odd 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 يعني غريب. octopus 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 يعني أخطبوط. P capital P small، ونطقه p زي popcorn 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 يعني فشار. paper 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 يعني ورقة. pencil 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 يعني قلم رصاص. pen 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 يعني قلم جاف. Q capital Q small، ونطقه ك زي queen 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 يعني ملكة. quilt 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 يعني بطانية. أشوفكم الحلقة الجاية، ولحد المرة الجاية أتمنى ليكم كل خير. باي.